سلام، معكم شمس فاميلي وفيديو جديد. هذا النهار غادي ندوزو هذا الفيديو في لاكويزين. غادي نوجد معكم الغدا ديالي ديال هذا النهار. نو اغيت. الغدا ديالنا هذا النهار هما الخضره معمره وطيبه في الفران. غادي نبداو كديرونجيني ما كيخلينيش نهضر. اغيت فيديو ديالي هذا. غادي نعملو دمنجال معمر بلا صوص طوماط والثوم، وغادي نعمل فلفله صفراء وحمراء، نو مروان صفراء وحمراء معمره بالبلي ولا الروز اللي كل واحد شنو بغا، وفيها نيت الخضره مقطعه. وشنو اخر غنعمل؟ اخر نتفكر وغنعمل بطاطا مشويه في الفران وغادي نعمرها. دونك اجيو معايا تشوفوا معايا داكشي ايتاب باغ ايتاب. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا ها هما لي ليغوم والحاجات اللي غادي نحتاج. بالنسبه للفلفله نبدا بها هي الاولى. عندي خديت انا جوج صفر وخديت جوج حمر. ها هو عندي ابلي هنا، عندي واحد فلفله، جوج خيزو وواحد قريعه. هادو غنقطعهم صغيورين وباش نستعملهم في لافارس. دونك دابا نبدا بلي ليغوم نقيهم ونقطعهم صغيورين. ابخي ما الماء سخن غادي نزيد له ابلي باش يتسلق. انا خديت هاد الكاس الصغيور ديال الشاي، غنديرها واحد، جوج، غنزيد واحد. فوالا. ديجا قطعت الخضره ها هي. دونك كيف كتشوفوا خيزو قطعته رقيق بارابور للقرعه حيتاش هي كطيب دغيا، وانا حيت زربانه ما غاديش نجلس نسيي شويه خيزو يطيب عاد نزيد وهذا، ومادام غادي يزيدو يطيبوا وسط الفلفله في الفران. دونك ها هما غادي نعملهم يتسلقوا غير واحد شويه ونطفي عليه. كيف ما كتشوفوا الخضره هنا عملتها كطيب، البلي علين غادي يطيب، حرقت يدي علين غادي يطيب. غادي ناخذ دوك الفلفله وغنفتحها نخويها من الداخل ونوريكم. الفلفله غسلتها ونقيتها وفتحتها خويتها من الداخل باش نفرسيها. غنساين غير الخضره تسالي لي ونوجد معكم لافارس ونعمروهم ندخلوهم الفران. وجدنا البلي ديالنا تسلاق طاب مزيان، الخضره اللي معاه حتى هي كذلك. غادي يجي الوقت فين غادي نزيدو عليه المكونات الاخرين. خديت انا هنايا جوج ديال العلب ديال الثوم هما اللي غادي نستعمل هنا. انا خديت ناتشور ماشي ديال الزيت حيت هو اللي عندي بالدار، سينو كنستعمل ديال الزيت. ويقدر يجيكم دابا حيتاش في الهضره ديالي قلت غادي نصايبهم بالكفته، حيتاش ما عنديش الوقت نعاود نقولها انكور اون فوا. جو بريفيري هما نصاوبهم بالثوم حيتاش ما غاديش نعاود نحمرهم. غادي نزيد عليه حتى هو مليحه كيف ما كنقول دائما على حسب الذوق ديال كل واحد. والبلي ما عاملاش فيه الملحه وراكم عارفين البلي خصو الملح. كنزيد عليها الابزار، غادي ندير لها شويه ديال سكينجبير. هذا ما كيهبطش حيتاش الا بالكم هبط راه غير شويه. هبط لي بزاف ماشي مشكل. اي فوالا. وغادي نزيد عليه زيت الزيتون حتى هو. غنعمل واحد لا كونتيتي شويه زايده انتريسونت حيتاش عندي الميلونج بزاف، والكونتيتي تقدروا تنقصوا عليا. فوالا. غادي ناخذ هنايا عندي دو كويير. عندي وحده فيها تومه يابسه، سميده ديال التومه هذا هو المصطلح. وهذه بور الاعشاب المنسمه غادي نصايب انا الحبق. دونك غادي نزيد هاد لا كويير ديال الحبق
داكشي كيبقى على حسب كل واحد. تقدروا تعملوا السحتار، تقدروا تعملوا يقدر الواحد يزيد القزبور ولا معدنوس، كله كيجي مزيان كيبان لنا الحاجه. عندي دوك الفلفلات اللي نقيتهم قبل، ولا فارس ديجا واجده تعميره ها هي. المهم انا بحال غادي نوكل الخيريه هذا النهار، درت بزاف لا فارس ديال الفلفله، مي سي با غاف، زعما كتبقى عندك في الدار، تبقى لك الغدا زعما في الثلاجه، تبقى لك ميم بلوس. الناس اللي كياكلوا الماكله بايته، والدراري الصغار نور كيعجبوها لي بات، دونك كيعجبها ايبلي. وفاش كنخلط لها هكا معاهم هاد لي بيتي مورسو ديال ليغوم كتاكلوا ملي، حيت سينو الا كانوا كبارين بزاف ولا حتى الا ليغوم باينين هكا نقطعهم شرائح كبارين كتبغيش تاكلهم. دابا غنبداو. الحاجه اللي غنصحكم هي انهم فلفله فاش تنقيوها وتاخذوا ولا تزولوا لها الطربيشه ديالها المغيطه، حاولوا كل وحده تخليوا لها ديالها معزوله حداها، باش من بعد بلا ما كتبقى ديك لا هذه ماشي ديال هذه، لا هذه ديال ماشي هذه، هكا كتجيك سهله. يعني ديجا كتشوفي هنا هي البلاصه كتجي مسدوده. ها هي ايوا تحشمني، شتي ظاهره حشمتني هاي. دابا غادي نبدا نفارسي. نجيب اون كويير معلقه ونبدا نعمر. وفاش كتعمر عمر ودكن، عمر ودكن. دكن يعني ما عرفتش واش كلشي غيفهمنا المصطلح، ما كنظنش ياك. دكن فات هي هكا، هي زعما تزير بحال غادي شي حاجه غتاخدي القالب ديالها، كنبداو نبريسيو عليها تضغط. فوالا غنضغطوا عليها مزيان. انا غادي نصايب معكم هكا الاولى، ومن بعد الاخرين غنصايبهم بوحدي. فوالا دوك الجنيبات ديالها هاد الحراف حاولوا ما تخليوش فيهم لا فارس، باش غير كتشد لكم كتسد مزيان. ها هي عاوتاني تحشمني انكور اون فوا. الله هلا شاده معايا العكس. ها هي نساليهم نوري لكم الريزولطا النهائي. ها هما ديجا كاملين مربعه بهم، عمرتهم فرسيتهم وجدتهم. فوالا هكا غادي نديرهم في الفران، وغادي ندير درجه الحراره المهم ماشي ما تقللوش عليهم بزاف، عشان ما تجهدولهمش بزاف. دابا غادي ندوزو المنجال خديت جوج عملتهم تشواو، وها هما فوالا. انا الدنجاله انا وشحال زوينه انا. ودابا غادي نوجد لا صوص طوماط اللي غنصايبو بها انا، حيتاش كيف قلت لكم زربانه، دونك بلا ما عاد نشد مطيشه نقشرها ولا نحكها نقطع اطراف وداكشي، غادي ناخذ ديريكتومون طوماط ما فيها حتى شي حاجه، دونك ناتور، وغادي نديرها ديريكتومون. غادي ناخذ الطوماط عندك حيتاش انا عرفت ما عرفتش فاش كنكون كنطيب كنكون تيلمون داخله في داكشي ديال الطياب، وهذا ما كنديش القاعده لراسي. دونك فوالا لا ديرنيير فوا راني حرقت يدي، شوفوني بالبونسمون. دابا ما فيا ما نجرح شي صباع ولا شي حاجه، صافي نشلها بشويه ديال الماء. غادي ندير فيها ملحه، بالنسبه للملح كيبقى على حسب الذوق كل واحد وشحال كيعمل. شويه د الابزار، ندير تحميره. فوق التحميره غنفتحها كاريمون حيتاش كتعصبني، كتهبط بشويه بشويه. وغندير واحد شويه ديال الكمون، انا كتعجبني النكهه ديال الكمون فيه.
دونك غادي نزيد المهم شويه شويه واحد شويه بزاف. وغادي نزيد عليه زيت الزيتون. فوالا دابا غنديرو فوق البوطه. عرفتي هاد النهار البوطه غتبان لكم كامله عامره حيتاش هما الحاجات معمرين، زعما الخضر معمرين كيجيو تيمون دادين، زعما ولي شي واحد في دماغو كيقول ما عرفتش مثلا الرجال ولا هادي غادي تجيهم الخضره معمره في الفران، كتجيهم صافي هاك الخضره وكتعمليها في الفران. مي باغ كونطخ كيشوفوكش مناش كدوز لي زيتاب ديال وجد لا فاخس هادي وديال هادي وكنقلبوا زعما ما تكونش الا هادي عملناها بلا صوص طوماط، هادي ما نعملوها بلا كريم فريش ولا شي حاجه، هادي عملنا فيها الزعتر، هادي نعملو فيها الزعتر السحتر كل واحد شنو كيقولوا، هادي نعملو فيها البازيليك وشي اعشاب منسمه واحده اخرى، هادي كان فيها الفرomاج، هادي اون ايفيت ما كيشوفوش هما هادشي. ايوا صافي دابا عملت ديك لاصوص طوماط غنخليه هادشي الراس واحد شويه ونرجعوا لها. خليوكم معايا. انا بغيت نشارك معكم واحد الحاجه. انا فاش عملت لاصوص طوماط الطيب نوري لكم. فوالا المهم فاش عملت الطيب نسيت ما غطيتهاش، سورتو انا عندي الميغوار هنايا وما تشار كتعرف فاش كتكون كطيب من الحاجات اللي كيطيروا في الفضاء. دونك كتلقى الكوزينه كامله مرونه. يعني هذه واحد فوالا هي بحال شي شبكه بحال شي حاجه بحال راكيت. والله الا كنعملها من فوق منا حيتاش ديك اون فوا كطلع ديك لاصوص كتضرب في دوك السليكات ديالها ما كتعاودش انت كتشوف كيتجمع ليه غير هنا قربت لكم. وهذه كنديرها على ود الميغوار، ها هي باش ما كتلصقليش حيتاش المرايه صعيبه في الجفان، كل مره مسح عمل هادي هكا جو سوي ترونكيل واحد شويه بعدا. فوالا هادو جوج الحاجات اللي نبارطاجيهم معكم زعما هاد النهار في لي زاستوس، الحاجات اللي زعما كنحتاجوهم بزاف في الكوزينه وكينقصوا علينا شويه ديال التماره. دونك هادي وهادي هاد لي طاب غادي خديت الدمجال قسمته فوالا هكا، ودابا غادي نبدا نخويه ناخذ له القلب ديالو اللي غادي نزيدو على لاصوص طوماط بحال المهم واحد شويه كيجي بحال زعلوك ولا فوالا. دونك غنحاول نخويه و او ميم طون نعاون هكا مثلا بالموس ولا باش يبقى لي شويه شاد راسو. كاين اللي كيسلقو ما كيبغيش يطيبو في الفران كيسلقو وكاين اللي ما كيخويهش. انا جو بريفير هكا كيعجبني نخويه نحيد له هذا القلب ديالو كامل وكنعاود نميلونجيه مع نخلطو مع ديك لاصوص طوماط كيدخل فيه مزيان. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا ها هو الدمنجال غادي نزيدو على لاصوص طوماط. هنايا من بعد ما ديك لاصوص طوماط والدمنجال شدو راسهم ونشفات واحد شويه خديت الكفته وزدت عليهم. دابا انا كنحاول نخلطهم مزيان باش ما تبقاليش الكفته ما تطيبليش شاده راسها، دير لي كويرات هكا قاصحين يعني تكون منسجمه مزيان. واللي بغى يعمل الكفته يعملها، اللي بغى يعمل التون يعملو، الدجاج شنو بغيتي. ما تعملش كاع حتى شي حاجه ما عندكش في الدار ما تعملوش، زعما ماشي شي حاجه ضروريه، هي كتبنن الحاجه ولكن في نفس الوقت ماشي حيت ما عندكش تنوض وتخرج لا خصني لا ما نعملهاش هذا النهار تنمشي نشري لا نخرج دابا عند الجزار لا هادي بالليل سدو ما بقاوش حالين، يعني كتقدر تستغنى عليها. غناخذ لي شامبينيون فري اللي عندي غنقيهم ونقطعهم قطع زعما شرائح
واللي عنده يعملوهم، اللي ما عندوش عنده الكونسيرف يستعملو، اللي ما عندوش كاع يستغنى عليه، زيدوه على اللحم والدجاج داك التخربق. لي شامبينيون ها هما بعد ما غسلتهم نقيتهم وقطعتهم. انا خديت 4 كبارين، غادي نزيدهم على المهم غتلاحظوا بان لا فارس التعميره اللي كنعمل راه فيها بزاف، يعني لا كونتيتي كبيره على يمكن على دوك 4 ديال الدنجالات، ولكن تقدر ما تعملهمش تفاصيلهمش الا بقى لك كتنزلهم في الطبيصلات بحال الزعلوك. يعني كاين بزاف ديال الطرق باش تاكلهم. كاين اللي كياكلهم بالخبز، كاين اللي كياكلهم غير هكاك بمعلقه ولا فورشيت، كل واحد على حسب. دابا هنايا من بعد ما ديك لاصوص طوماط والدنجال شدوا راسهم ونشفات واحد شويه، خديت الكفته وزدت عليهم. دابا انا كنحاول نخلطهم مزيان باش ما تبقاليش الكفته ما تبقاليش شاده راسها، دير لي كويرات هكا قاصحين، يعني تكون منسجمه مزيان. واللي بغى يعمل الكفته يعملها، اللي بغى يعمل التون يعملو، الدجاج شنو بغيتي. ما تعملش كاع حتى شي حاجه ما عندكش في الدار ما تعملوش، زعما ماشي شي حاجه ضروريه، هي كتبنن الحاجه، ولكن في نفس الوقت ماشي حيت ما عندكش تنوض وتخرج لا خصني لا ما نعملهاش هذا النهار تنمشي نشري، لا نخرج دابا عند الجزار، لا هادي لا هادي بالليل سدو ما بقاوش حالين، يعني كتقدر تستغنى عليها. ودابا غادي نمشي غناخذ لي شامبينيون فري اللي عندي، غنقيهم ونقطعهم قطع زعما شرائح، واللي عنده يعملوهم، اللي ما عندوش عنده الكونسيرف يستعملو، اللي ما عندوش كاع يستغنى عليه، زيدوه على اللحم والدجاج داك التخربق. دونك ها هو لي شامبينيون ها هما بعد ما غسلتهم نقيتهم وقطعتهم. انا خديت 4 كبارين، غادي نزيدهم على نعمرو الدنجال. ها هو كيف وليتكم قبيله مخوي، ما سعفتوش، خويتو دابيتود كنخويه كتار من هكا، دابا حيتاش طاب مزيان وغادي يبدا يتقطع لي، خليت واحد شويه. نبدا نفرسيه على فرس، نديرو هذا هو فوميو ديروه نيشان في اللاطه ديال الفران، الصينيه كومسا تهناو ما تهرس لكم ما والو. واحد شويه جبتها اكزاكت، ماشي بحال ماشي بحال الاخرى، ماشي بحال الفلفله كنت خليت بزاف. صافي ها هو موجدين، غادي نخليهم في القنت حتى نعملوهم في الفران. دابا غادي ندوزو لقيتوني الفلفله راه كطيب في الفران. دابا وصلنا واخيرا البطاطا طابت ها هي، غنخدمو وحده بوحده. دونك فوالا عرفتي شحال الريحه فيها غزاله، هذه تاكلها هكا غير بملحه وكمون غزاله. هاد البطاطا بخفه غنخليها يمكن في هاد البابي الومنيوم باش تجيني ساهله هكا، غنخليها مهم. عرفتي والله الا طايبه غزاله، هانتو سخونه.
هكا هي غادي نشد غنخويها من الداخل. كل واحد كاين اللي هنا يعني فوسط منا كيخلطها مع الفرomage وداكشي. انا جو بريفير كنخويها كيف كنقول لكم، كيعجبني يكون داكشي فريمون منسجم، كيجي غزال. دونك هكا غادي ندير الثانيه حتى هي، وديك الساعه نوجدو اونصومبل لا فارس. طويت هاد البطاطا تلمون طيبه غزاله، ما حتاجتش زعما باش نجي نبعزها نعمل لها الفورشيت ولا غير بمعلقه مع كانت سخونه، غير هكا رجعت ديجا رجعت بيغي صافي. دابا هادي غادي غنزيد عليها شويه ديال المايس، انا قطرته. دابا غادي ناخذ هادي البصله مقريه، البصله مقريه هكا كتباع زعما بحال شابلور ديال البصله هكا. غادي نزيد عليها شويه باش يجي داك ليفي، حيتاش هي الي تيلمون بوغي. البوغي البطاطا كتكون مالفه، باش نزيدوها داك تجي شويه كروستيون مع ديك غض باش ما نخلط في مره. غنزيد لها واحد سليك ديال زيت العود، سليك هو وافي، وغنزيد لها شويه ديال الابزار، ملحه، وغادي نعمل فيها الفرomage غابي. غنساها بارمون. غنزيد عليها السحتر، فيه واحد شويه ديال الفليو يعني حتى هو كيجي مزيان. دونك ها هو غادي نبدا هنا، وديك الساعات نقدر نهزهم هكا بهاد البابيه الومنيوم نعملهم في الفران يعني. نخليهم حتى هما نديرهم في القنت، نزيدهم على داك الفنجان معاه. ودابا لقيتوني تقريبا ساليت، وانا نقول علاش ما نزيدش واحد الحاجه، واحد المكون اللي كيتزاد وكيجي غزال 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 غزال، كيجي لذيذ يعني تقدر تاكل جوج ديال الحبات منه. هي مطيشه كتجي فنه وعرفتي ساهله يعني، ما فيهاش هاد قوه التشخطين بزاف يعني. كنشدو مطيشه كنقسموها على جوج، انا نشوفوا نصايبوها اونصومبل يعني. غناخذ مطيشه فوالا، هانتي قسمتها على جوج، غادي هكا. غادي ندير عليها، غناخذ الزبده، اي زبده اللي بغى يعمل الزيت، كل واحد واش ما بغى يدير. انا كنعملها بشويه ديال الزبده، وغادي نزيد عليها مليحه والسحتر صافي، حتى شي حاجه بلوس كو صا. هادشي هو يعني. دابا بعد ما ساليت قديت الطبله ديالي. هاد النهار غادي ناكلو في الجريده، الجو مزيون والحال تبرد. نبدا لكم حاجه بحاجه. هنايا كاين داك الدمنجه اللي عمرته، عملت له من الفوق شويه ديال الفرomage غابي والموتزاريلا، ها هو. تقدروا كاع ما تعملوش تكتفيو بلاش. وزدت واحد سلطه فخوي فيت في دغيا ما وريتها لكمش. المهم سي كو لي فخوي مقطعين وصافي. وهنايا كتشوفوا معايا بطاطا اللي عمرتها، دخلتها الفران غير تسخن. فليفلات ديالي ها هما، نحيد هاد الكاس كم سيبانو. المهم نسيتهم شويه في الفران تحمروا لي. ولي طوماط ها هما مطيشه كتجي مزيونه فنه غزاله بزاف. دونك فوالا، ها هي لاطابل ديالي هاد النهار. ودابا غادي نوريكم ها هما
ها مروان. انا ها مروان مع للتذوق. نينا. دابا غندوزو لمرحله التذوق على مع مروان وميمه والسي مهدي ونينا. بسم الله باش نبداو. عندنا مشوار بزاف. كاينه شويه بزاف. يا بيبي سبتو نعطيك فلفله صفراء. مهدي شكرا. مهدي يلاه غادي يدير شعل الضوا. بنين. لا يعطيك الصحة. هذا كامل. ما غنكملش الفيديو انا حنا كناكلوا كل شيء غير الفيلم باين من عنوانه غير من هادي راه لديت. ميرسي تيتيم. ميرسي بوكو. لا يعطيك شكرا كتر خيرك. و شري لنا من هاد الوصفات الزوينة. الوصفات. ياك نقولوا لهم باي باي. صافي ما تقولتيش كلشي. لا بركه غير هاك. سما باي. تشاو. لا عجبتكم لا فيديو ديروا تابونا لينا درنا جيم وعاونونا بالبارطاج. وانا نربح ديما كومونتير كومونتير كومونتير. باي. داكشي اللي مقابل. تشاو.